صلينا خلصنا الصلاة بقى وخارجين. فانا ما لحقتش اصلا احفظ شكل الشبشب يعني هو اداني شبشب انا يا دوب هو حطه قدامي حطيته في رجلي ونزلت بقى عارف ما يعني ما مش انا اللي منقيه حتى ويا دوب هما سلمتين وبتخش الجامع قمت حاطط الشبشب زي ما الناس بتحطه جديد يعني شبشب. فخلصنا صلاه انا بقى المفروض ان كل واحد يروح ياخد بقى ايه اللي ياخد شبشبه واللي ياخد جزمته انا مش فاكر انا اصلا ايه في دول بتاعي مش فاكر. فعمال بشبه يعني بقى عمال ابص على واقف الحاجات قدام المجزمه بقى عمال عمال تنقي. ابص ايه يعني إيه هو يعني واقع في دول لغايه ما ايه بقيت اجمع بقى انه كان جديد انه كان ابيض انه كان مش عارف ايه فغالبا هو الحته اللي بتلمع هناك دي. فلسه بمد ايدي لقيت 14 ايد بتاعتي حرام بالظبط كده. لا يا مش حرام بقى مش هتتقي الا بقى ورجاله كبيره بقى ناس عواجيز انا مسكته خلاص واللي يقول لك سيبوه ما حدش يضربه واللي مش عارف ايه ده بقى يا اقفل الباب. انا مش فاهم يعني ايه اللي انا عملته هو اللي بيصلي هنا بتعمله انا في كده بدور على الشبشب. انت مش هتتقي الا واحد يقول لي وجزمتي اللي كانت اول امبارح الله الله ده انت هتلبس. طب انا مش لاقي حد اعرف يعني رجاله كبيره اهل الفجر بقى اهل الفجر وبس اتحولوا هو في الصف هو بيبقى صف كده انا حافظهم يعني كنت حافظهم بقى هو صف وراه صفوف وما كله اصل كله بيجي بقى يعني الصف ده اللي عمل الكبسه بعد كده بقى بقت حفله